في الفيديو السابق هذا ما حصل. انا وعدت نفسي اني انا راح ادفن احمد في ايدي. يلا تعالوا معايا مشاني انا. بابا حبيبي، والله انا راح انتقم، بدي افجر كل هذا المبنى. شوفوا شو قاعد بطلع. يلا اطلع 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 يا صديقي، اطلع اطلع. اوه طائرة المجانين انت بتحكي. يلا ماما يلا كركور زي هيك، بام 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 بام. مرحبا بابا. الآن الجميع رح ينصدم. أنا جثة، أنا رح أنتقم من الطبيب عن كل إشي سواه فيي أنا وفي عضلاتي. بتعرفوا أي أحد بلمس عضلاتي بتصير حياته جحيم. وهذا الطبيب اللي موجود عند الطائرة بده يركب الطائرة. خليني اودع جثة. يلا يا جثة، الى اللقاء. يلا خليني اركب الطائرة، bye. اوه يلا الان جميع المجانين والاشرار موجودين في هذه الطائرة، وانا الان عند الخطة الاسطورية. شوفوا هذا ال lever، يلا حلق يا طائرة. شوفوا 1 2 3 بام، زي ما انت شايفين. خلينا ننزل. ايش هذا؟ ايش هذا اللي قاعد بصير؟ طلعوا، انا حبست هذه الطائرة بالكامل بالكامل زي ما انت شايفين. سياج سياج سياج. شو اللي صاير؟ شو اللي صاير؟ هيوم نزلوا كل اصدقائي. اوه اوه، لا تحكوا هيك، لا تحكوا اني انا وقعت في الفخ. نعم انت سقطت بالكمين، وانت طبيب، انت رح يبدأ دورك. لا لا، ما بدي يبدأ دوري، ما بدي يبدأ دوري. يا اصدقائي المجانين بدنا نهرب من هذا المكان. انت الان راح تندم ندم مش طبيعي. الان وقتنا عشان نعذبك. لا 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 لا، انا ما بتعذب، انا فقط بعذب، انا فقط بعذب. لا يا ربي مستحيل، خليني احاول اطلع انا من هون. طلعوني طلعوني من هذا السجن بترجاكوا. ها زي هيك زي هيك زي هيك زي هيك، طلعوني. اي شو هذا؟ يلا دخل السيف في راسك. لا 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 لا، هي طلعوا، حبسوا طائرة بالكامل. هذولا راح ينتقموا مني اشد انتقام، انا عارف. اهلا اهلا يا زعرور وكركور وسوسي. احمد خالته وصليني وصليني. بابا كيف يا بابا انت على قيد الحياة؟ انا بطلت اقدر اوقف على قدامي. وانا كمان يا احمد، كيف انت رجعت عشت؟ كيف شفناك وانت بيدفنوك يا بابا؟ يا زعرور هاي خطة طويلة عريضة. اطلع، انا كنت مع جوس هون. لا تحكيها، انت وعمو جاس اتفقتوا؟ نعم نعم، بدي احكي لكم انا شو سويت. شو سويت يا بابا؟ انا وعمك جوس يا زعرور كنا موجودين. اوه لسه مش مفجرين هون يا بابا، لسه بدنا نفجر. يلا نفجر. لا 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 لا، استنوا شوي، هو كان يعذبني، كان يفجر. تفجرني. انا وجوس طلعوا كل هاي المهام انا سويتها مع جوس. اخر مهمة كانت صعبة واللي هي واحد يقتل الثاني. وانت اتفقت مع عمو جوس يا بابا وعملت حالك مات منه ودفنوك، وبعديها رجعت يا بابا على قيد الحياة وطلعت من القبر. نعم نعم نعم، انا مش مصدقة. وانا كمان مش مصدق. بابا رجع حبيبي، بابا انا بحبك. وانا كمان بحبك كتير. ايه استني شوية يا سوسي، شو هذا الصوت؟ اوه هذا الهاتف تبعي. جوس خلينا ارد. الو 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 يا احمد، خبر شو صار معاك؟ الان اصبحوا جميع الاشرار في حوزتي انا يا احمد. لا بابا، yay yay، يلا يلا نرقص، yay yay، يلا يلا نرقص. يلا الان انا يا زعرور يا سوسي يا كركور بدي افاجئكم وافاجئ الجميع باشي كثير رح تستغربوا منه. شو هو الاشي يا بابا؟ قبل ما افرجيكم اياه وافرجي المتابعين، زعرور طلع الولاعة وفجر هذا المكان. خلاص ما بدي انا اتذكر اي شيء في هذا المكان. ماشي يا بابا، يلا. طيب عد الثلاثة، اسف، بوم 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 بوم. خلاص هذا المكان يعني صار ذكرى، ذكرى مؤلمة، بس خلاص. هي بابا شو بدنا نسوي الان؟ اكمل تفجير؟ خلاص يا زعرور، لا اخر اشي، يلا. اوه طيب ماشي. احمد شو بدنا نسوي؟ تعالي معاي يا سوسي. يا كلب ولك حيوان انت، تعال تعال. خلص خلص. اوه هذا بده يحرق الدنيا، اعطيني الولاعة اعطيني. اخذ خد خد، خلص اسف انا بابا. يلا تعالوا معاي، الكل الان رح ينصدم صدمة حياته، لانه بدنا نرد الصاع الان صاعين. بدنا نرد الصاع صاعين 100%. يلا يا سوسي، يلا يا زعرور، يلا يا كركور، تعالوا معاي. يا حبيبي شكله انا لازم اني اصير كويس الان وابعد شوي عن الشر، لانه مسكوني وشكلهم رح يعجبوا علي، فانا خلاص بطلت غاضب واني ببتسم، واكيد رح يسامحوني الان هذول هبايل. wow wow، ويني تقريبا انا وصلت الان، بدي اصدمه لهذا الشرير اللي اسمه الطبيب الشرير. استنى، ايش هذا احمد؟ انت مش موت؟ اهلا وسهلا. هي يا جوس، الان انا فقط بدي منك فقط طلب واحد. تفضل يا صديقي تفضل. افتح لي بس بلوكتين، يعني هاي وهاي. حسنا حسنا حسنا. يلا وبعديها يا جوس روح وتعالج، لانه وضعك جدا سيء. انا لحد الان مش فاهمة، بس انا يعني انا كويس، صرت انا كويس. احمد انا قدمي بتعلمني وايدي بيعلموني وراسي. خذ هاي ال pickaxe وانا بدي اروح. شكرا لك يا احمد. شكرا لك يا جوس، انت مش انا. ايش بدك تسوي؟ بدي اوديك على مكان حلو. انت مش موت؟ اوه انت مفكرني موت؟ لا انا موت. شوف، ها هيني انا موت، شايف؟ انت تهبل علي. انا موت. والله يا بابا شايف كركور؟ والله يا عم طلعت اسطوري. ولا يا احمد انك رائع. هي شو بدك تسوي؟ انا موت، انا موت. اطلع، انا ما بموت يا حبيبي. بدأت انا اخاف. يلا يا ماما، يلا يا حبيبي اطلع. بدك تحررني؟ طبعا لا. يلا قدامي قدامي. وين زعرور سوسي كركور؟ تعالوا. وين وين وين؟ يلا قدامي. اوه يا حبيبتي، واخيرا شفتك، حتى لو اني مكسر مفجر. انا بصراحة كثير كثير بكيف لما اشوفك. يعني بصراحة انت يا جوس خجلتني. خلص لا تخجلني لا تخجلني، خليني امسح الدم اللي على على جسدك. يلا يلا امسح يا حبيبتي، لما تلمسي انتي اللحم المهري هذا اللي متفجر انا بطيب بطيب. خجلتني يا جوس. يلا يلا يا حبيبتي. اخ اخ اي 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 اي, آي. يلا شدي لي حيلك، شدي لي حيلك عشان تصير مثل جون سينا. ماشي يلا نتمرن يلا. يلا الآن انقلب السحر على الساحر. الساحر مين؟ الساحر أمك. إيه؟ خلاص آسف على الأسئلة هاي. يلا الآن بتقدر ترفع راسك وتشوف. خليني أشوف شو هذا. يلا 1 2 3 ترارارا. منطقتي أنا، ما بدي ما بدي ما بدي. وين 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 رايح؟ يلا شوف هاي الضربة، لسه هاي بداية. 1 2 3. آي آي. يلا قدامنا قدامنا. ايه ايه انقلب يا بابا السحر على الساحر. يوم لك ويوم عليك. اطلعوا بالاعلى، هذه منطقتي، راح نعذبه مثل ما عذبنا. لا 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 لا، اي اي اي. يلا قدامي، هذا ارمي لي اياه. يلا لا لا لا، اهلا وسهلا. ايش اهلا اهلا. يلا هذا يعني اسهل اسئله موجوده هون. اوه طيب ماشي، سهل كثير كثير كثير. خليني ابدا باول مكان، هو هذا المكان هذا. يعني لازم اني احذر ايش نوع هذا المخلوق. نعم. والله انه مسكين مفكره سهل. نعم نعم سهل. هذا عصفور. يلا شوف، خليني اشوف. كلبة. wow كيف كيف. يلا الثاني بالطريق، مبين انه بالطريق. يلا افتح شوف. ايش؟ قطة. نعم نعم نعم، مش طبيعي مش طبيعي. يلا على اللي بعده. شو هذا؟ هاي قطة اكيد، هاي قطة مستحيل. نسر. نعم نسر. خلاص مش راح اوقع بهذا الفخ، هذا اسد، فانا بحكي انه هذا حمار. افتح شوف يا حمار، انت الحمار، هذا اسد. كيف كيف كيف. ويلا خلينا الان نعطيه المهمة الاصعب. تقدم. وين وين؟ قدام، يلا قدام. طيب لا لا لا، يلا تعذب مثل ما عذبنا. يلا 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 يا واطي. اوه اوه يلا بقول لك. طيب خلاص، طيب ماشي، يلا طيب خلاص خلاص خلاص. هي اللعبة يا رب تكون سهلة، ما عمري لعبت هاي الالعاب. لا سهلة كثير كثير. يلا يلا، لا لا تسووها، لا تسووا الاشي اللي سويته. وحدة فيكم بترجاكوا. يلا العب يا كبير، اشوف احترافك يا غالي. هي بترجاكوا خفوا علي، خفوا علي شوي. ليش نخف عليك؟ انت خفيت علينا؟ لا. هي اعطوني كمان فرصة يعني ممكن. زعرور نعطيه كمان فرصة. يا بابا اعطيه، هو كان يخلينا نضلنا نلعب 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 يا بابا، وبعدين بيسلخنا. اوه نعم نعم. لا لا لا، هي بترجاكوا، هيني قاعد بظبط كل اشي انا، وقاعد بظبط السلاح، وهيني بدأت. يلا نعم، احنا ما بنخوف، احنا ما بنضرب يا عم الطبيب، يعني انت ضربتنا احنا ما بنضرب. طبعا طبعا. هي لا لا، انتوا شكلكم بتضربوا. لا اعوذ بالله، احنا ما بنضرب، احنا بس بنأدبك تأديب قليل جدا. هي بترجاكوا لا تسووا فيا اي شيء، لا. يلا يلا، هاي اللعبة لازم اني انا يكون هذا سلاحي، وبعديها ايش؟ وبعد ما يكون هذا السلاح لازم اطوره واتفادى جميع العقبات. يلا يلا بدون كثرة كلام، لانه الكلام الزايد لازم عليه تكاليف. لا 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 لا، ما عليه تكاليف. اوه مين بيحط القوانين الان؟ انت يا سيدي الرئيس الغالي الحبيب. يا معلم فرجيني قوتك. اوه اوه والله شكلي انا انبليت، انبليت بلوة كتير كبيرة. يلا العب انت ساكت. ها زيك زيك، لا تقتلوني. لسه لسه يا حبيبي، معاك وقت، معاك وقت عشان تندم، لسه معاك وقت. لا لا لا، بترجاكوا بترجاكوا بقولكوا. هي قد ما تترجانا انت رح تاكلها، يعني رح تاكلها. اوه لا لا لا، شو هذا؟ يلا يلا يا كبير اشوف احترافك. يا شو هذا؟ شو هيني طورت انا هيك، ويلا هي صار سلاحي اقوى. ايوه ايوه، خلي سلاحك قوي جدا عشان نعرف ندمرك. ايش؟ شو بتحكي؟ لا لا لا، ولا اي شيء ولا اي شيء. اوه شو هذا؟ هيني قاعد ببدع انا صح؟ اكيد طبعا بتبدع يا حبيبي، so cute. ايوه بابا، كسر اللي راسه تكسير. هيا لا لا تقتلنيش. يلا معاك اخر محاولة، واذا انت اخطأت فيها بتعرف شو راح يصير؟ شو راح يصير؟ شو راح يصير؟ ايش هذا؟ يلا اخر محاولة، هل انت تستطيع ام لا؟ انا نعم انا استطيع، نعم انا استطيع. يلا فرجينا كبير. انا خايف والله خايف. ليش خايف يا حبيبي يا cute؟ احنا مش ماسكين السكينة وعشان احنا بدنا نقتلك. لا لا، حاسس انكم انتم ماسكين السكاكين هيك، انا حاسس. لا لا لا، ها ها خلص، هاي بدي اسويها انا، انا بدي افوز الان. هذه لا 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 لا. يلا حان وقت اللعب. ابلع. يا دي يا دي. ايه يلا شوف العذاب. اي اي اي. ليش؟